بسم الله الرحمن الرحيم. الأخت الكريمة، العدوى لا، هي على كل حال إيجابي وليست سلبي، لأنني أنا كما قال أحمد مطر أنا لا أنظم الشعر ولكن الشعر ينظمني. أنا الكلام هو الذي يتكلمني ولست أنا الذي أتكلمه. ولو اخترت أن أكون لكنت هادئا ودبلوماسيا، ولكن هذا لا ينفع. الأخت الكريمة تكلمت عن لغة الرسائل الرديئة شكلا ومضمونا. هو القانون أن الاستسهال يؤدي إلى الرداءة. حتى الإسلاميون، حتى المعربون، حتى الفقهاء اليوم باب الاستسهال تعمر الشيك بالفرنسوية، تيخلي الهاتف المحمول بالفرنسية. تقول شو هذا يا أخي الكريم، علاش أنت كاتب الأسماء بالفرنسية؟ الحمد لله دابا تطورت التكنولوجيا، والآن مع الخليج وأموال الخليج بفضل الحس التجاري الأوروبيين إلا أعطيتهم الفلوس يديروا لك لغة الجنون ماشي غير العربية. لماذا لا تبداو جدد؟ يقول لك يا اخي ولفنا وانا كتبت ريبرتوار عندي في 2000 اسم ودابا غنردهم كلهم بالعربيه، والعربيه فيها مشكل الالف واللام ومشكل ابو. يا اخي هادشي كله حلو علماء المعجم، راهم كيحيدوا ابو، كيحيدوا الالف واللام وكيديروا الحرف اللي قبل منه مباشره. ها يا اخي الكريم شويه الجهد. انا مثلكم كان عندي حتى انا هاتف عامر بالفرنسويه. اول ما استطعت نبذل شويه الجهد شويه المكابده. يا اخي الصوفيه كيقولوا على قيام الليل كابدنا الليل 20 عاما ثم نعمنا به 20 عاما اخرى. إيه ماشي النهار الاول بدات تعيش لذة قيام الليل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كابد قليلا واذا استسهلت سوف تهبط الى الرداءه. شوف الصوره المقابله، استسهال هبوط. شوف الاراده الصعود فاقتحم العقبه. هذا نموذج وانا تعمدت نجيبه للمعرض، وراه في المعرض تشريوه وقراوه. هذا رجل امي لا يقرا ولا يكتب، كتب كتابين بعربيه فصيحه. ما نتكلمش على المضمون، المضمون راه معجزه لان الرجل عنده واحد الذاكره خارقه وهو الان قد جاوز ال90. هذا الرجل الحاج محمد الحايا ولد الاخ ديال اب الاخ ديالنا مصطفى الحايا، الدكتور مصطفى الحايا، لما اتهموه ان ابنه اللي هو دكتور في الادب هو الذي كتب له، قال لهم على السجيه وهو يحاضر في ندوه تكريميه له بكليه الادب عن الشق في قراءه كتابه السابق اللي هو العنوان ديالو تفتيت الاسرار وتركيز الافكار، وهذا سميتو حانوت عطار جاء بالاخبار في ذكر انساب حمر وعبده ودكوله. بالمناسبه حتى العنوان الابداعي المسجوع ديالو ما ديال واحد، ليس هناك حرف وانما يملي على ولده لانه امي. لما قالوا له راه ولدك اللي كيكتب لك قال لهم هكذا على السجيه سيقولون انما يعلموه ابنه، والحاصل ان هذه الافكار في ذهني قبل ان يولد ابني. هذا الرجل 50 عام جوج الحويجات، يصلي الفجر والصلوات الخمس في المسجد الملاصق لبيته في مدينه اليوسفيه وانا زرته، ها باب الدار ها الجامع، ويستمع الى الحزب وهو لم يكتب اسمه في السيره الذاتيه ديالو. عندما وصل سن التمدرس ارسلوه الى خاله بدكاله، صيفطوه من عبد الدكاله ليرعى لهم بقرتهم الوحيده ويتعيش من الفقر والجوع والبؤس وعام البول ما كانش عنده باش يعيش. ثانيا يستمع الى اذاعه بي بي سي العربيه. اليوم غير من ظهور قناه الجزيره الى اليوم العوام الذين يستمعون اليها الم ترقى بلغتهم؟ ألم ترقى بحسهم؟ ألم ترقى باهتماماتهم؟ عيوش الذي جاء يتباكى ويقول حرام حرام، جاي مجد لأنه معبأ مضوبي حرام، رغم أن الروبورتاج اللي علق عليه لم يقل إن أولادنا لا يفهمون العربية التي تدرس بها في الثانوي. والعقل ترى الروبورتاج رغم أنه مخدوم والبرنامج كله مخدوم، ولكن 70% قالوا أنهم يفهمون العربية ويتحمسون لها تلاميذ ومعلمين. ولكن واحد مجد من دابا غير يسالو قال لا وماشي معقول حرام حرام ولادنا يقراو بالعربيه ما يفهموهاش. ودعا الى الكتاتيب القرانيه هذا المجرم هذا العميل، لانه عندك خليك بحجه اننا كنحفظوا القران ما كنفهموش، ما الفرنساوي كنفهموها. اذا سيدي ها هو انسان استمع للحزب 50 عاما واستمع لاذاعه بي بي سي وعطاه الله ذاكره وقال لقد حبني الله ذاكره. هذه الانساب اللي هنا دير لها في المغرب السونتر دو ريشيرش، مركز ابحاث، ودير فيه 300 الباحثين ما يجمعوش كذا الانساب، وعطيهم المخطوطات ديال المكتبه الحسنيه كلها يقراوها، كتب الانساب والله ما يخرجوا لك هذه الانساب. ولكن هذا من عند الله الذاكره. ولكن العربيه التي يحاضر بها انا فوجئت، ماشي الرجل يملي، انا عارف قصته لان ولده صديق العمر وهو كان عرفوا راه بحال الوالد وانا عشت معاه مراحل. كتابه الاول ملا على ولده، كتابه الثاني ولده كاع ما مسالي ولا رئيس بلديه غارق في المشاكل، ملا على بنت ولده تلميذه واش تاهي غتكتب ليه في بلاصتو. وهذا الرجل لما كيمشي لندوه التكريميه ولا ندوه التعريفيه وتيتكلم العربيه الفصحى
وهو لا يكتب اسمه. إذا ليش كنمشيو حنا للرداءة التي تأتي من الاستسهال وبداو نكتبوا عافاك عيط لي؟ عمري ما جاوبت شي حيوان اللي كيكتبوا هذا الشيء، والله عمري ما نجاوبوا، ما غنجاوبوش. عاوني، وشحال خصك دابا باش تعرف تقرا 7 وعاد تعرفها وتبدا يعني قمة الرداءة. وباش تعرفوا الاستسهال يؤدي إلى الرداءة، الخليج قدامكم. شفتوا المصيبة؟ مدينة رسول الله التي ولد بها ونزل عليه بها الوحي باللغة العربية، حيث استكن الوحي ونوره على جبال فاران بمكة. سيروا سمعوا، سيروا للعمرة والحج وسمعوا، سمعوا اللغة ديال زومبلا موا نو با الي اليكول. سمعوا دوك الاسيويين اللي دخلوا ما دربوهم، ما داروا لهم تكوين. دابا باش تاخذ الاقامه ولا الجنسيه في شي دوله اوروبيه خصك دوز الامتحان وفيه الهويه وفيه القانون وفيه اللغه، وهذا الشيء اللي باش تقرا خصك من هنا تطلع طوفل ولا الزداف عاد تمشي، تخسر عليه 50,000 درهم ولا 100,000 درهم وعام ولا عامين. السعوديه عندها الامتياز ان الناس يجيو ليها وهي كتفرض عليهم الكفيل والادلال، وهي اللي دوله بتروليه غنيه ماشي كتسعى. هذه ماشي السعوديه قبل ظهور النفط كانوا عايشين هما بخنشه الروز يطلبوها من عند الهنود، دابا هما اللي في موقع السياده. علاش هذوك العمال ما يفرضوا عليهم 6 شهور ديال التكوين ديال اللغه العربيه؟ وعلاش ما يديروش؟ لماذا لا يحولون السفارات السعوديه في العالم الى مراكز ثقافيه كما يفعل الانجليز والفرنسيون والالمان اللي عاطين راسهم القيمه؟ وعلاش اللي ما يقريوش وبالفلوس ويردوها مورد البيزنس كما الاخرين دايرين؟ ويجي على الاقل الانسان كيعرف الحد الادنى. دخلوا جابوا البنيه اللغويه ديالهم وبالدارجه ديالهم بثقافتهم، كسروا العربيه لان مكسره في الحجاز. الحج اللي الله داروا سبب للتعارف اصبح سبب لبابل. حنا دابا عاد عندنا بابل اللغويه كاينه دابا. وسير سمع شي واحد كيدوي انا ما في امشي، انا ما عندي مشكله، انا ما راحوك في مكه والمدينه اللي هي كما كان يسميها السلف الصالح معدن العرب، لانه مشينا للاستسهال. الدوله السعوديه مشات للاستسهال وعندها جميع الشروط، والموقع ديالها كيسمح لها انها تملي على العمال. العماله الخليجيه راه واحد الهندي باش ياخذ الفيزا راه كيبيع البشكليطه وباه كيبيع البقره وامه كتبيع الصيغه باش هو ياخذ الفيزا ويجي للسعوديه. لماذا لا تفرضوا عليهم هذا وتفرضوا عليهم على الاقل حفاظا على هويتها اللغويه على حد ادنى من التماسك؟ اليوم ماشي الخطوره ان هذا الشيء يقع في الاسواق ويصدم به الحجيج، هذا الشيء يفعل في بيوت السعوديه، لان المربي شكون هو؟ هو الخادمه الفلبينيه والخادمه الهنديه والخادمه الباكستانيه والبنغاليه، ما هوش الام. وبالتالي نشا جيل مدقدق في اللغه في الخليج اكثر من الدقدقه ديالنا حنا. والان الخليجي بين انجليزيه لا يتقنها وعربيه لا يعرفها ودارجه لها مشارب عجائبيه من بلاد السند والهند. يعني واحد السورياليه لغويه الان في الخليج، رغم ان عندهم فرصه، وهما المرجع وهما اللي عندهم القيمه الروحيه الحرمين، هما اللي عندهم الفلوس، هما اللي عندهم النفط، وهم المقصودون. الناس كلهم عبيد المال. الا ما فرضوش دابا السياده اللغويه والسياده الثقافيه، امتى يفرضوها؟ تيولوا ترجعوا طلابه كي كانوا في القرن 19 كيسعوا من عند الحجاج باش يعيشوا، تيتسناو يتقاد هذا النفط ورجعوا اسفل السافلين عاود كي كانوا لما تركوا عزهم. كما قال عمر الخطاب نحن قوم اعزنا الله بالاسلام فاذا ابتغينا العزه بغيرها اذلنا الله. اختي طلبتني على مقترحات عمليه انا مدونها ما وصلتش لها، ما غاديش نوصل لها، لكن في اليوتيوب واحد خطبه الجمعه للعبد الفقير كنت القيتها في احدى الدول الاوروبيه، وانا حيثما ذهبت في اوروبا عندي واحد العقد مع نفسي ومع الاخوان ديالي. اول خطبه الجمعه غنديرها في اي مسجد تكون على اللغه العربيه والحفاظ على الهويه ديال الجاليه المسلمه والجاليه المغربيه في تلك البلاد. فانا هذيك الاقتراحات راها موجوده ثم مفسره. اخيرا ليس لي الا ان اقول لكم ان جميع الاستشكالات المفتعله سياسيا وتقنيا والتي يراد لها ان تاخذ صيغه تدافعيه من اجل اقصاء وتمييز اللغه العربيه ليست اشكالات حقيقيه. الجانب التقني محسوم، الجانب التصوري محسوم، الجانب المعرفي محسوم، الجانب الادواتي محسوم، الجانب التوافقي ايضا محسوم. حتى امازيغي ولو تطرف لا يجرؤ اليوم على الغاء اللغه العربيه، وحتى عربي ولو تطرف لا يجرؤ على الغاء الامازيغيه. التوافق حاصل، الجوانب العلميه والمعرفيه كلها جاهزه. هذه الاستشكالات يراد بها تبرير تأخير القرار الذي لم نتخذه، رغم أن البنك الدولي من 1961 وهو في تقريره السنوي يقول إن أحد أكبر مشاكل المغرب الاقتصادية أنه لا يعتمد اللغة العربية لغة للإدارة والاقتصاد والإعلام والتدريس. آخر تقرير الكفاءة البيداغوجية في العالم
فيه 198 دولة مصنفة، 20 دولة الأولى في الكفاءة البيداغوجية في التدريس من الأولى حتى ال20 كلها القاسم المشترك الوحيد هي أنها تدرس بلغاتها الوطنية في جميع أسلاك التعليم. وأما حكاية الانفتاح والتعدد اللغوي واللغات الأجنبية وضرورتها هذه أيضا واحد الخلط مقصود، واحد المغالطة، لأن نحن لا نتكلم عن اللغات، لا نتكلم عن تدريس اللغات، نحن نتكلم عن لغات التدريس. وهذا هو السؤال، لأن اليابانيين المؤمنين وهم من أكثر دول العالم تقدما، نسبة من يتكلمون ويتقنون الإنجليزية فيهم ماشي 1%، 0.03% عدد اليابانيين الذين يعرفون اللغة الإنجليزية. احنا باش تعرفوا أن الكلام على حاجتنا إلى الفرنسية من أجل دراسة العلوم، لكن في الواقع احنا حتى ذاك الباب اللي كندفعوه مكتوب فيه تيري اي بوسي، واش هذه شي خاصها الفرنساويه والتكنولوجيا خطيره، ما نقدروش نكتب يدفع واش ديب كايناش، ما نقدروش. حنا حتى الحوانت، حنا الاشياء اللي هي بسيطه التي لا تحتاج الى عبقري، اللي كان عندنا اضعف لغه في الدنيا وافقر لغه في الدنيا وابأس لغه في الدنيا، كتخيلوا انتم ما كاينش شي لغه في الدنيا فيها اقل من 1000 كلمه؟ ما كايناش. الان يتكلمون في الريبرتوار ديال تبت الفهرست ديال وزاره الثقافه العالميه اللي هي اليونسكو، يتكلمون عن 3000 لغه مهدده بالانقراض. 800 لغه دخلت اطوارا متقدمه في الانقراض، يعني ما بقاش ممكن الرجوع. هذا التقرير وراه قديم شويه، راه عنده شي 15 عام. 800 لغه هي في طور حتميه الانقراض، ما بقى فين تردها. والانقراض عنده مؤشرات علميه مضبوطه في اليونسكو، عدد الذين يتكلمون بها، عدد المجالات التي تغطيها، عدد الجهات التي تعتبرها، عدد المخطوطات التي تكتب بها، عدد المنشورات التي تنشر بها. وحده من اللغات المهدده بالانقراض من هادو، من هاد 800 الاولى فيهم ما يكونش فيها 1000 كلمه، يستحيل. واش 1000 كلمه ما نلقاوش فيها باش نكتبوا الحوانت؟ ما نلقاوش باش نكتبوا بها البلايك ديال الطوموبيلات؟ ما نلقاوش باش نكتبوا بها؟ واش حنا عندنا في الدار البيضاء حي مهمش بحال الهراويين كيسميوه الشيشان، عمر شي فرنساوي ما حط في رجليه، بيست طايح فيه الظلام، القرقوبي كيتباع مع 5 العشيه، مكان مغربي 100%. واحد كاتب فيه طايور، واخا يجلس مليون سنه ما يساعدوش شي فرنساوي يخيط. كاتب كوافير، عمر شي فرنساوي ما غيوصل عنده يعطيه الراس يحسن. كاتب طايور واللي كاينين تما مساكن غا الناس الباديه اللي جايين، هي علامه الهزيمه النفسيه. داير حوينيته وداير فيها 4 دريال ديال راس المال وكاتب بوستي تيغي. واش تهنا الفرنساويه خص تكون؟ في حين انا كون لقيت الفرنساويه في السيكل الثالث في المات والفيزيك نقدر نقولها، وديرها العربيه اليوم كان فيها فشل. ومع ذلك دعوني نختم، وسمحوا لي الا طولت عليكم، دعوني اختم لكم بخبر كنا في ندوه دعتنا اليها الامانه العامه للحكومه لمناقشه هذه الدعوه ديال الدارجه، وقدمت عرضا وقدم 4 من الاخوه عروض اخرى، وجاءت المناقشه فكان تدخل عبد الحق العربي، وانا كندون كل شيء. عبد الحق العربي كتعرفوا مهندس، كبار المهندسين في المغرب، تخصصه قديم، الان هو مستشار لدى رئيس الحكومه، من الاخوان ديالنا القياديين في الحزب والحركه. شنو قال؟ قال انا درست الهندسه الاحصائيه باللغه العربيه الفصحى في الانسيا، المعهد الوطني للعلوم الاحصائيات، الانستيتيو ناسيونال دو ستاتستيك اي ديكونومي ابليك، علم المعهد الوطني للاحصاء والاقتصاد التطبيقي. قال درست بالعربيه الفصحى جميع المواد، وتخرجت 10 أفواج من المهندسين الإحصائيين، وتوزعوا على جميع وزارات المغرب ويشتغلوا بكفاءة، وواحد منهم قال بفضل رجل اسمه مصطفى بن خلف، قولوا الله يرحمه. هذا رجل ماشي إسلامي ولا ملتحد اتحادي، ولكن رجل وطني مناضل، ألف 3 كتب ضخمة في الرياضيات العليا بالعربية، وطبعهم على نفقته مسكين. في ديك الساعة دار النشر المغربية كانت هي دار النشر المناضله اللي كتنشر الاتحاد الاشتراكيه، ما تكلت الاتحاد الاشتراكي من اللغه الوطنيه، وخرجهم رغم انه عرفت واحد ما يقراهم، ماشي لانهم ماشي مهمين، لان الناس مفروض عليهم الفرنساويه. وكان كما قال اخ درسنا الاستاذ الشرايبي الاعلاميات، ديك الساعه الاعلاميات راه ماشي بحال دابا كلشي كيعرف ليها، راه كانت نادره. درسنا الاعلاميات بالعربيه الفصحى، وهو الذي درسها طبعا بالانجليزيه. قال ولم يتم القضاء على التعليم باللغه العربيه في الانسيا الا بعد ان تقاعد مصطفى بن خلف من جهه، وطبعا شوف الحزب فرنسا في المغرب تيشتغل بذكاء. شوف شو داروا،
مشاو دخلوا هذه المؤسسه بصفتها مؤسسه المهندسين في القانون العام ديال انه اللي ما عندوش كلاس بريبا ما يدخلش. كلاس بريبا تقرا بالفرنساويه. اذا ولاو الدراري اللي دازوا كلاس بريبا هما اللي كيمشيو للنساء. قضيه في صمت ذبحت اللغه العربيه في تجربه ناجحه. والشيء راه قبل دستور 2011 لانه كان مسموح. انا حضرت اول مناقشه دكتوراه باللغه العربيه لان واحد الشاب مجتهد الان راه عنده اكبر كابيني ديال العلاج النفسي في المغرب، ويجمعوا المدرسه الاسلاميه والمدرسه الفرنسيه والمدرسه الامريكيه، وكان رئيس قسم العلاج النفسي في المدينه المنوره، تلقوه بالبكا، وعنده في الكابيني ديالو 35 الف مريض يعالجهم. وانا اللي خوه وحبيبه ولا بغيت لي موعد لشي واحد طلبني خصو 6 شهور باش يعطيه ليه، اللي هو الدكتور وفير الرقيبي، احد اكبر الاطباء النفسانيين عندنا. وفير الرقيبي كان شاب صغير عنده 24 عام، بغى يناقش الدكتوراه ديالو، مشى قلب في القانون المغربي لقى بلي يمكن ان يناقش باللغه العربيه. مشى عند الاستاذ قال له واخا تبارك الله، واستدعانا واحد النهار كنا طلبه ومشينا حضرنا اول مناقشه اطروحه دكتوراه في الطب باللغه العربيه. والله العظيم اللي اللجنه فيها 5، منهم بدين عبود الله يرحمه، منهم الدكتور بوزوبع اللي هو من اكبر الجراحين ديال القلب عندنا، اللي كان اسس حزب من الاحزاب اليساريه، وهذا عاود راه ماركسي ماشي غادي نقولوا اسلاموي ولا اسلامي. والله العظيم اللي جا الدور ديال بوزوبع بقى غير كيمدح في هذيك الرساله ويشيد بصاحبها، وبدا تيبكي، وجاب القصيده ديال الحافظ ابراهيم رموني بعقم في الشباب وليتني عقمت ولم اجزع لقول عداتي، وبدا يقرا فيها في جلسه علميه في كليه الطب، وكان الرئيس ديال الجلسه وهو عميد كليه الطب اللي ولا من بعد وزير التعليم اللي هو الطيب الشكيلي، ولم يستطع ان يعترض على كون هذا الشاب كتب اطروحته بالعربيه. وانا كنت طالب في كليه الادب، وكانوا الاخوان ديالنا في معهد الحسن الثاني للزراعه والبيطره اللي اكتشفوا تاهم هذا النص اللي مطموس باش عرفوا كيفاش كيرقدوا الحوايج، ومشاو خداو قرار انهم يكتبوا بالعربيه، ولقاو الاستاذ هذا الله الاستاذ مشرف، وكانوا كيجيبوا لي انا بصفتي في الادب نصحح لهم البحوث ديالهم، هذا في تاريخ الخيل، وهذا في زراعه الذره، وهذا في استخلاص السمن من دهن الحليب. وشو بديت كنتعلم انا لانه كنقرا ديك الرسائل 200 300 صفحه ونصحح. خص الاراده، وراه ختمها سي مولاي عمر قال لكم راه الدور ديال الافراد. هذا الدستور من الميزات ديالو انه كيسمح للمواطن يتدخل ويحتج ويقترح. المواطن الفرد ولا قوه اقتراحيه في الدستور، قانون التنظيمي غيصدر، واي مواطن عنده الحق يمشي للانترنت ويودع لدى نافذه رئيس الحكومه مقترح قانون، ويمشي لنافذه البرلمان ويودع مقترح قانون. المواطن بموجب الدستور اصبح مشرع كامل الصلاحيه في التشريع. ولهذا نوضوا رفعوا الدعاوى على هذه الاداره اللي كتكتب لكم الفاتوره بالفرنسيه. اهانه، مغربي مسلم عربي تجي الفاتوره ديال التليفون، الفاتوره ديال الماء والكهرباء، والفاتوره تجي ورقه الضريبه باللغه الفرنسيه، ونجيب الامازيغيه يمكن يمشي يتضارب معاها يحلها بعد على الاقل جات معاها، لان هذه هويته. ولكن حتى الا ما عرفش لا خصو يتعلمها. ولكن الفرنساويه لاش؟ لماذا بعد 50 عاما ماشي الفرنسيه بقى هي السياده، ما تزداد تغولا. وهذه الاجيال التي نشات بعيدا عن الاستعمار لم ترى حذاء العسكري الفرنسي التي تستفزه، ولهذا نشأ مهزوما نفسيا اكثر من الاجيال الاولى التي فرض عليها الاستعمار. وهذه هي الكارثه. الان شبابنا اللي ما عمرهم شافوا الاستعمار منبهرون بالفرنسيه، واخا ما كيعرفوش للاسف الشديد، لان اللي تبع جوج طرقان ما كيش حتى وحده، اللي تبع جوج طرقان ما كيش حتى وحده، واللي تبع مشيت الحمامه يولي بحال ذاك الغراب اللي ما لقاتش شيء. ولهذا سنبقى ضعافا في اكتساب اللغه، لان هذه هي كلفه الازدواجيه. الازدواجيه المفروضه، الازدواجيه الصناعيه، الازدواجيه غير الطبيعيه، وعاد تلقونا سيدي الازدواجيه الطبيعيه اللي هي العربيه والامازيغيه ونبدلوا لها الجهد. ولكنهم لا يريدون لا عربيه ولا امازيغيه، يريدون الفرنسيه فقط. الرئيس دوغول قال كي بارل فرونسي اشيت فرونسي. لما قالوا له في البرلمان الفرنسي علاش كتخسر قدام مليار على الفرنكوفونيه، قال لهم ان كل فرنك ديك الساعه ما كانش اورو، ان كل فرنك فرنسي انفقتوه، هذا راه رئيس دوله كيعطي الكونتروندي قدام البرلمان ديالو، ان كل فرنك فرنسي انفقتوه على الفرنكوفونيه ربحت منه 6 فرنكات في الاقتصاد الفرنسي. وعلق عليهم كي بارل فرونسي اشيت فرونسي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم